Malgré كنتي تباني في التلفزيون. كانت عندك هذيك تاع la star نجمه ولا كنتي طفله؟ Pas du tout، ما كنتش كاع نلعبها على الصغار الاخرين، au contraire شعبية من بكري. صحابي la plupart صحاب الحومه، des voyous، ما على باليش كاع. و j'étais garçon manqué، j'étais vraiment garçon manqué. نلعب البولا، نلعب، ما كنتش نحس روحي supérieure ولا مختلفة على الاخرين. في l'école كي كنتي؟ كنت نقرا غايه، كنت تلميذه مجتهده. Les amis تاوعك مهابيل وتلعبي البولا وتقري غايه. كنت نضحك بزاف، نهضر بزاف في classe. Bon، هاد الصوالح ما خصنيش نهضرهم parce que c'est sûr que ولدي راه يتفرج عليا دروك. Non mais حنا على بالنا. Pas l'exemple là. C'est-à-dire مادام لو كان يهضر بولدك يهضر في classe وينجح كيفك، ماذا بينا ماذا بينا. بصح كنت parmi les premiers في les élèves.